وقهوتي أم ولمسة أمي، أحن إلى خبز أمي وقهوتي أمي ولمسة أمي، وتكبر في الطفولة يوما على صدري يومي، وتكبر في الطفولة يوما على صدري يومي، وأعشق عمري لأني إذا مت أخجل من دمعي أمي، آه من دمعي أمي. تصحو الحاجة أم محمد منذ ساعات الصباح الأولى لتعد الخبز على الطريقة الفلسطينية الأصيلة على الطابون. منذ نعومة أظفارها اعتادت هذه المرأة السبعينية على طعم خبز الطابون الذي يضاهي خبز الآلات الحديثة من حيث الجودة والنكهة التي يضفيها دخان الطابون. وشاحا لهدبك خذيني أمي إذا عدت يوما وشاحا لهدبك. ومن يوم خلقت وأنا في الطابون، وأنا أخبز في الطابون، ظلينا نخبز فيه على زمان سيادنا وأمي وأبويا وكلهم، بقينا نخبز في الطابون، غير بقينا نخبز فيه ونزبله، يقعد للمغرب ونعاود نزبله والصبح نخبز فيه. هذا على زمان الطابون، على زمان امنا وابونا من زمان سيادنا، ولها الحين ما دشرناش هينا بنخبز فيه. والحمد لله بنخبز فيه، بنسوي ملاتيت وبنسوي مطبق وبنسوي كل شيء بنسوي فيه، بنشوي فيه لحمة غنم، وبنسوي فيه مطبق وبنسوي ملاتيت، كل شيء بنسوي فيه الطابون. إذا ما لمست قرارة قلبك أمي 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 أمي. يطلق مصطلح الطابون الذي اشتهرت به معظم القرى الفلسطينية قديما على فرن داخل الأرض صنع من الطين الأصفر المخلوط بالقش، وقاعه مغطى بالحجارة البازلتية السوداء التي يوضع عليها العجين أو الطعام المنوي تحضيره. وعمري لأني إذا مت أخجل من دمعي أمي، آه من دمعي. بكينا نحطب من زمان، بطلنا نحطب اليوم هالحينة، كنا نجيب حطب ونطبخ على النار ونطبخ على هذا، بطلنا هالحين. اليوم بداش طوابين، بقبلنش البنات طوابين، بدهن غير يخبزن على الكهرباء، على الغاز وعلى الكهرباء بدهن يخبزن، بقبلنش الطابون، بدهنش، بوسخهن الطابون، بسوي عجة عليهن. بس الطابون أحسن، الطابون أحسن وأزكى خبزة بقبل. ضعيني إذا ما رجعت وقودا بتنور نارك أمي، وحبل غسيل على سطح دارك. ضعيني إذا. ولا يحلو إعداد الخبز على الطابون إلا بلمة نسوة الحارة والجارات اللواتي يتجمعن بأحاديثهن البسيطة. أحن إلى خبز أمي وقهوتي أمي ولمسة أمي، أحن إلى خبز أمي وقهوتي أمي ولمسة أمي، وتكبر في الطفولة يوما على صدري يومي، والله أيام زمان أحسن، أرتب وأحسن، أحسن إن إحنا يا الأوانة، ولا الجيل هذا بقبلش. لا تقطعيه اليوم، الجيل هذا بروحش لا يحطب ولا جيل بسكوت وجيل حليب بدهن من الصبح يشرب. من دمعي أمي، من دمعي أمي. خبز الطابون من المظاهر التراثية الفلسطينية، والتي ما زال يحافظ عليها قلة من الفلسطينيين، وخاصة من الجيل القديم. لبرنامج بيت العيلة، وعد الكار من قرية مراح رباح جنوب بيت لحم، فلسطين المحتلة. وغطي عظامي بعشب تعمد من طور كعبك.